بدأت رحلتي في تحضير دلف بيدو لوحدي من البيت. وتنويها كده تحضير لامتحان الدلف معناه ان انا الاول بحاول اخلص المستوى بيدو لوحدي من البيت الاول قبل ما ادخل التحضير الاساسي اللي في المركز الثقافي ان شاء الله. فهانت قربنا نخلص، ما عادش الا شهر وشهر ونص ونبدا التحضير الحقيقي. ودلوقتي انا واقفه في المطبخ، مش عارفه ليه فيديوهات المطبخ بتعجبكم قوي وبتجيب ريتش عالي قوي، مش عارفه ليه. فانا قررت ان انا اخدكم النهارده وانا بعمل كوبايه شاي. وهنبدا ان شاء الله المذاكره، وان شاء الله يبقى يوم مثمر. فاتمنوا لي بقى التوفيق كده وادعوا لي. جيت هنا بقى على المكتب، ودي التودو ليست اللي المفروض اعملها النهارده ان شاء الله. تابعوا معايا بقى الفيديو للاخر. انا سمعت فيديو يوتيوب ليوتيوبر بتفرج عليه فرنسي، وسمعت على فيديو صغير على لانجوج رياكتور، وحليت تمرين مكون من 3 اكزرسيس للكومبرونسيون اورال بتاع دلف بيدو، والحمد لله جبت نص الدرجه. الموضوع بالنسبه لي مش سهل قوي يعني. لسه بحاول اتدرب اكتر واعرف فوكاب كتير. ولسه بقى حملت كتاب جديد فيه فوكاب وتدريبات كتيره اوريهولكم انا برضو. وايه كمان؟ والله بس بقى انا يعني هكتفي بهذا القدر النهارده، عشان بجد انا فرهدت من الحر جدا. فانا بشجعكم انتوا كمان تقوموا تذاكروا وتخلصوا اللي وراكم. اللي داخل امتحان دلفي يقول لي في الكومنتات. وبس كده، سلام.